بعد ما رسمت شغل الدوميستيك هنرسم شغل الدرين اللي هو الصرف عندنا يعتبر 3 انواع او 3 مواسير صرف او 3 سيستم صرف، اللي هو الفنت التهوية، والسويل اللي هو اللي بيبقى خارج من البوتر كلوزت، والويست اللي هو بيكون المية اللي هو خارج من صرف الحوض او البانيو. عشان اعمل السيستمز ديت هاجي هنا تحت عند فاميليز، هدوس على علامة الزائد، هاجي عند بايب سيستم. كده انا عندي 3 سيستم، ممكن اقوم دايس على هنا دبل كليك. ماشي، هخلي مثلا دي اخضر، وممكن بس اغير اللون بتاع الفنت مثلا اخليه اسود، وبعد كده اللون بتاع الويست اخليه ممكن مثلا ماجندا. اوكي تاني. كده انا عملت السيستم بتاعتي بتاعت الدرين.